لا الله عليك الله عليك يا كافر رب اسمعوا اديله اديله كمان ايه ده؟ انت مجنون يا بنت انت ولا ايه؟ انت بتقلبي ليه؟ هو انا مش بسيب لك تقعد تتفرجي بالليل؟ انت مالك بقى بتقلبي ليه؟ هو ايه ده؟ لا يا حبيبي انا عايز اتفرج على بابا المجال، روحي اتفرج على حته ثانيه يلا. حته ثانيه؟ انت بتصدقي يا بنت بقى اللي انت بارده يا بنت؟ تصدقي اللي انت بنت بارده؟ تصدق اللي انت عامل غبي يالا؟ طب خد بقى خد دي. اه يا جزمه، ايه يا بنت الغباوه دي؟ طب تعالي بقى خدي دي. بابا ايه ده بس ايه ده بابا فهمك هتفهمني هتفهمني ايه بقى طبعا لو حلت لك ان انا مش قصدي مش هتصدقني صح انا ما كانش قصدي لا يا بابا ده عمالها قصدي سمع صوتك وانت نازل واستناك لحد ما نزلت وراح دخل يا ابني مش قادر اشتمك الله يبارك فيك اعمل فيك ايه اعمل فيك ايه يا كدابه ايه بنت الكذب ده والله ما حصل مش بتتفرج على المسرح اللي بتحبها يو كان سي مي يلا تعالى ايوه خش عليا يا بابا اديله بقى واحده في الشباك ايوه والتانيه في راس بقى اديله بقى بابا واحده من تحت بقى اوبا بقى ايوه اديله بقى ايوه والله انا بوريك يا ابو كده اسكت بقى حتى وانت بتتضرب بتتكلم كمان ده انت جزمه تستاهل يلا اتفرج بقى على المسلسل براحتي بس بقول لك ايه اديني بقى السويت شيرت بتاعك الاوف وايت دوت عشان اخد بيه النهارده ها خلصتي مفيش منه الكلام ده يا حبيبتي انا خارج بيه النهارده يا بس يلا بقى انا عايزاه كده عشان اخد بيه انا مظبطها مع عليه كده عشان ما يعيش هدوم رغاء قوي يا بنت انت ما تمشي من هنا بقى بطل تسول بقى تعالى متسوله تسول ماشي يا بس ماشي مش عاوز حاجه منك ايه ده؟ يا ام كرش انت صاحية؟ ايه ده ايه ده؟ انت لسه جاي دلوقتي؟ لسه راجع دلوقتي من بره ومش قادر ده انا هموت وانام. بقول لك ايه انا هطلع انام بقى ومش قادر ما تصحيني بقى قبل الفجر كده بخمس دقايق عشان اشرب ميه. يا سلام من عينيا يا حبيب قلبي انت تؤمر. ام كرش اوعي تنسى انا بقول لك انا طالع. عيب عليك بقى قلت لك. اصبر عليا اصبر عليا. جيت لي برجلك يا جزمه اصبر بقى. ايه ده؟ ايه ده؟ لا لا اكيد اللي انا سامعه ده مش حقيقي. ام كرش انت بت ابو كرش انت ابو كرش انت بت ايه؟ ايه يا باسم في حاجه ولا ايه؟ هو انا بت مش قايل لك تصحيني قبل الفجر؟ دي مشكله كبيره يا لهوي تصدق نسيت اصل المسلسل ده شدني قوي حلقته دي جامده قوي. مسلسل؟ مسلسل ايه يا برده انت؟ انت لسه شفت حاجه عشان تبقى تقول لي بطلت اسول حلو ها؟ قلتيلي يعني انت قصده صح؟ وانا بجيب كام جهاز ده على بابا؟ بص بقى انا واحد ما لحقتش اشرب قبل الفجر ياذن يعني مش بايع الدنيا. ايه ده؟ ولا بس ايه؟ ولا ايه ايه؟ ايه مالك ايه؟ ده انا هعمل منك شاورما يا بنت. تعالي. ولا ولا بولس سيب الفلوس اللي عندك ده وتعالى اصحي لي البهايم اللي فوق دول حاضر يا ماما استنى هدي تاني انت ام كرش اصحى يا بنت يو بقى انا افضل اصحي فيكي بس ايه بس ايه يلا يا بس اصحى كلم ماما يلا يو بقى ده ايه ده يا بس ايه ايه في ايه؟ قوم يلا كلم ماما. انت جننت يلا؟ ما في حد بيصحى حد كده؟ غور في داهية، غور في داهية. يا جزمة كده؟ ماشي بقى، أنا هوريكوا بقى. تعالوا لي بقى. فرد لسه نايمة، ماشي، خدي ده بقى. خد انت كمان بقى حرب حرب يلا رشد يلا رشد يلا رشد
اه يا ابو رز الكلب. هو انت انا هو انا هسيبك تعال هنا ولا خد هنا خد لا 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 مش ده ايه ده ولا بولز ولا ملك بتجري ليه يا ماما الحقيقه عايزين يضربوني خد يا هنا ولا اقف يا اقف مكانك يلا انا اللي قلت له صحيكم هو في ايه بقى يا ماما ده ضرب علينا صواريخ واحنا نايمين عادي يعني يا اختي ايه اللي حصل موتي لا بقى بقول لك يا ماما ما انا مش هسيبه النهارده اه ولا انا كمان هسيبه اه الظاهر كلامي مش مسموع هو انا مش قلت انا اللي قايله ها هو بقى ماشي يا ماما اصبر عليا مش هسيبك على فكره بقى ضرب الشبشب في رمضان حرام ماشي وانت يا بولز الكلب اصبر عليا بقى اصبر عليا مش قادر باسم هو فاضل قد ايه على المغرب انا مش عارف يا بنت الشيخ نسي اذن ولا ايه وبعدين لسه بدري يا اساتذه ده لسه فاضل ساعتين ايه ساعتين ليه ايه ده ولا انت ايه اللي جابك هنا مستفز انت تعالى اكل يا اختي وانت مالك عاوز حاجه ولا مستفز انت مش شايفنا صايمين يلا يلا روح كل في اي حته ثانيه لا مش هروح في حته وبعدين ما حدش قال لكم صوموا افطروا زي طب واحده يا مستفز يا مستفز غور من هنا يلا غور من هنا اه كده ماشي زعلوش بقى اصبروا عليا ها بس كده فاضل قد ايه خلاص يا ام كرشن شاف شويه كده فاضل نص ساعه ايه انت ثاني يلا يا لهوي يا عم بص الميه دي ساقعه تلج بص تاخده كده تشوفوها اه ده انت الزوم مش نافع معاك بقى الزوم مش نافع معاك يلا اصبر عليا بنت ام كرشن خش هاتيه من الناحيه الثانيه ماشي يلا اثبت يلا كده اوف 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 عندك لا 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 انت هتعملوا فيها ايه لا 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 الموضوع بسيط شك الدبوسه تعالى بعدين بقى يا باسم يا مكرش فكوني مش هينفع كده ننزلك انت بتحلم يلا ايه رايك ان انت تفضل قاعد كده يلا لحد المغرب احسن عشان تتربى يا جزمه تستاهل خليك زي ما انت كده ايه ده المغرب ده صح؟ اه يا بنت ام كرش هو اللي بيأذن يلا بينا عشان نفطر بقى يلا بينا لا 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 بس انتوا بتعملوا ايه؟ لا فكوني مش هينفع كده لا لا اقول لك على حاجه بفكر اسيبك لحد بكره كل سنه وانت طيب يا بونص لا لا يا بس ما ممكن يا جزم يا جزم الجو الحر ده ايه ده يا ام كرش في ايه مال الجو حر قوي النهارده انا مش قادره ياوي الجو حر كده ليه الله وانت كمان يا بولز وانت فاطر يعني وانت فارق معاك في حاجه لا يا عم لسه عصري ما اذنش انت هتحسيت بحاجه لو الاثنين اتقال على التليفون بس ما تعملش حاجه كان لا اللي طالع عيني عمال اروق واعمل كل حاجه طب بص بقى عشان انتوا اخواتي بقى انا هطلع جدع معاكم وهحل لكم موضوع الحر ده بتعمل ايه يعني لا اصبر عليا بقى دي مفاجاه بقى جاهزين ليه ده خد يا ام كرش كده اه يا جزمة خد انت كمان يا بولس ايه ده ايه رايكم مبسوطين طب والله ما اسيبك خد هنا يلا ايه يا جزمة مش هسيبك خد هنا استنى بس خد هنا ها على فين بقى مش انت بقى روقت علينا انا بقى هروق عليك ام كرش هتعمل ايه يعني دي غلطتي كنت شايفكم حرانين قلت اروق عليكم يلا خد ده لا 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 الحقوني تغرق يا راجل عيب عليك ازاي تقول كده بقى انا شايفه بقى بما ان الجو حر وكده تقعد اليوم كله في البسين بقى انجوي يا بيبي ابو جد بولوس الحق ايه بتقول ايه مش سامعك يا باسم ايه ده العصر اذن هروح افطر بقى لا لا ولا بولوس خد انا